أهلا وسهلا بالجميع. نتكلم اليوم عن الشخير لدى الأطفال. الكثير من العائلات يلاحظوا أن طفلهم وقت النوم ينام وفمه مفتوح أو يصدر أصوات غريبة، وهذا سبب شائع بسبب وجود لحمية البلعوم الأنفي. بحسب حجمها وحسب عدد المرات اللي التهبت فيها تؤثر على الطفل، وممكن أن تصاحبها أيضا اختناقات ليلية، وقد تصاحبها أيضا التهابات اللوزتين. فبالتالي يفضل أن يحضر الطفل إلى العيادة للتقييم ونعرف إيش سبب هذا الشخير، وعلى ضوء ذلك يتم علاجه إما بالأدوية أو عبر العمليات. ودمتم بعافية.